صباح الخير. جرثومة المعدة. جرثومة المعدة اكتشاف جديد، برغم ان في ناس كتير فاكراها من زمان. هنعرف الفيديو ده امتى اكتشفت وازاي اكتشفت. جرثومة المعدة ايه اسبابها؟ وعايزك تشوف معايا الفيديو ده بالذات، لان جرثومة المعدة دي تقريبا عندنا كلنا. هتقول لي ازاي؟ هنعرف الفيديو ده. وفي طرق سهلة جدا بناخد منها جرثومة المعدة. كلنا معرضين في اي لحظة ان احنا يجينا جرثومة المعدة بطرق لا تتخيلوها، مع ان احنا قلنا عليها قبل كده، بس هفكركم بيها. لو انت عايز تعرف جرثومة المعدة خطورتها ايه، وعايز تحمي اسرتك واولادك، تابع معايا الفيديو ده. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناه طب وتنميه بشريه. لو حضراتكم بتشرفوني لاول مره، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه. عايز ادخل على طول في الموضوع واقول لكم قصه جرثومه المعده وازاي اكتشفت. وانا طالب في كليه الطب في اواخر الثمانينات، كانوا بيقولوا لنا ان جرثومه المعده دي سببها الاسترس، الضغط العصبي، سببها الاسبرين، واحد بياخد اسبرين، وسببها التهابات في المعده، سبب شرب القهوه الكتير. محدش كان بيقول ان جرثومه المعده سببها بكتيريا، لغايه ما جه اتنين علماء دول، واحد اسمه مارشال والتاني اسمه روبن وارن. اتنين علماء دول من استراليا. دول كانوا بيعملوا ابحاث من سنه 1982 وبيحاولوا يكتشفوا سبب جرثومه المعده الاصلي، لدرجه ان منهم الدكتور مارشال ده عمل ابحاث على نفسه. ابتدى ياخد هو البكتيريا ويبلعها ويشوف تاثيرها على المعده، لدرجه انه ممكن يموت منها. ودي قصه ظريفه ممكن احكي لكم بالتفصيل في فيديو لوحده. لكن المهم انهم اكتشفوا البكتيريا دي وشافوا ان شكلها حلزوني شويه، علشان حلزوني دائري مروحي عامل زي الطياره الايه، الهليكوبتر، فسموها هيليوباكتر بيليوري. وكمان جرثومه المعده دي ما بتعملش قرحه المعده بس، دي بتعمل كمان قرحه الاس 11، وكمان بتعمل ممكن لا قدر الله توصل لسرطان المعده او سرطان في الامعاء او الاصلاح. طيب ايه بقى اللي بيحصل بالظبط؟ والنهارده بقى المفاجاه، هنشوف دلوقتي فيلم تسجيلي. تعالوا كده نشوف بالظبط الجرثومه دي بتعمل ايه في الجسم. نيجي بقى للجزء العملي. المفاجاه بتاعت الحلقه النهارده ان احنا بنشرح بالصور والفيديوهات عمل جرثومه المعده واخطارها. احنا قلنا في المقدمه طبعا انه العالمين الاستراليين دول اكتشفوا جرثومه المعده، وقعدوا يا جماعه من سنه 82 لغايه سنه 2006، وهم لغايه ما تسجل براءه الاختراع بتاعهم او براءه الاكتشاف بتاعهم. وخدوا جائزه نوبل سنه 2005 في الطب، وهم طبعا دكاتره واساتذه في علم الميكروبات والامراض، زي ما قلنا دكتور مارشال ودكتور روبن. ازاي بقى بتشتغل؟ قال لك انه يعتبر وجود وتكاثر البكتيريا دي في الطبقه المخاطيه يا جماعه. الطبقه اللي انتم شايفينها قدامكم دي من بطانه المعده هي السبب الرئيسي للقرحه. وده طبعا كان كلام جديد جدا، لان انا طالب في كليه الطب. يعني كده ملحوظه صغيره، في التسعينات كنا نقول ان قرحه المعده سببها نفسي، قرحه المعده سببها ستريس، سببها ان الواحد بياخد اسبرين على الصبح. محدش كان عارف السبب الرئيسي، لغايه ما بقى بالميكروسكوبات الالكترونيه تطورت جدا واتشافت جرثومه المعده دي، اللي محدش حتى لو كان حد بيشوفها كان مفكرها نوع من البكتيريا العادي خالص اللي موجود في المعده. بتشتغل ازاي بقى ساعات الحلزوني دي او بكتيريا جرثومه المعده؟ هي بتشتغل عن طريق تفاعل مع حمض المعده، عن طريق فرز انزيمات خاصه تحميها من الحمض. يعني هي مبطنه بطبقه كده بتحميها من الحمض، فالحمض ما بيهضمهاش. المفروض ان انت بتاكل اي حاجه وحشه، الحمض بتاع المعده بيهضمها او بيخلص منها. وتفرز هذه البكتيريا ماده اسمها اليوريا. اليوريا دي بقى هي اللي بتقطع الغشاء المخاطي بتاع المعده اللي مغطي سطح المعده، وكمان الاثنى عشر. يعني هي برضو من اسباب قرحه الاثنى عشر، وتمنعه من القيام بعمله الوقائي ضد خميره المعده بقى اللي موجوده في ماده اسمها البيبسين والهيدروليك، حمض الهيدروليك، ويصبح جدار المعده اكثر عرضه للاصابه بالقرحه. وهي كمان البكتيريا دي السبب ان قرحه المعده بتيجي على طول للناس وبتتكرر. لو وقفوا مضادات الحيويه تلاقيها رجعت تاني، لان تكون لسه ما ماتتش خالص. وفي ناس كتير عندهم البكتيريا دي من جوه، ودي برضو الدراسات اثبتتها، لدرجه ان في احد الدراسات الامريكيه
بيقول لك ان حوالي 70% من البشر عندهم جرثومه المعده في جسمهم، ولكن لا تظهر عليهم اعراض. ودي طبعا يعني دراسه انا يعني من وجهه نظري محل شك شويه. موجوده في اللعاب بتاعهم مثلا او في البراز بتاعهم. انتوا عارفين اختبار الجرثومه ممكن يتعمل بمنظار، ممكن يتعمل بالبراز، ممكن يتعمل في التحليل دم، ولكن اكتر حاجه بتبينه البراز لانها بتنزل. ومع ذلك في ناس بيبقى عندهم الجرثومه دي ومع ذلك ما عندهمش المرض. طبعا خروجها في الاخراج ده بيؤدي الى انتشار المرض بسرعه جدا، لانه زي ما اتكلمنا في حلقات قبل كده عن غسيل الايدي، الواحد لو ما غسلش ايده كويس، سامحوني في التعبير، وهو خارج من الحمام بيسلم على واحد بينقل له جرثومه المعده. مين بقى الناس اللي هم معرضين اكتر لجرثومه المعده؟ يا اما كبار السن خالص او صغار السن خالص. ليه؟ عشان المناعه ضعيفه. نمرة اتنين، مرضى السكر. مرضى السكر مناعة الجدار بتاع المعدة بتاعهم كده كده ضعيفة، فبتقل المناعة. نمرة تلاتة، مرضى السرطان أو الناس اللي بتاخد كيماوي أو إشعاع، ده بيبقوا معرضين أكتر. كمان المرضى اللي في العناية المركزة المتصلين بأجهزة وأنابيب داخل جسمهم، والمرضى اللي بياخدوا مضادات حيوية لفترة طويلة. وهنا نقف على حاجة، الناس فاكره المضادات الحيويه دي متعه. لا، المضاد الحيوي انت بتاخد مضاد حيوي، كل ما بتاخد مضاد حيوي كل ما مناعتك بتضعف. لذلك احنا بنقول ما بناخدش مضاد حيوي غير باستشاره الطبيب. وفي المانيا الكلام ده قاعده. في الوطن العربي للاسف ممكن تروح صيدليه وتشتري مضاد حيوي وانت ما عندكش حاجه تستاهل مضاد حيوي. اسباب حدوث القرح، اول حاجه ان الجرثومه تدخل. طب الجرثومه بتدخل ازاي؟ اكتر حاجه بتدخل الجرثومه في الجسم يا جماعه هي الاكل الملوث او الشرب الملوث. الاصابه بجرثومه المعده زي ما قلنا بتضعف الغشاء المخاطي للمعده والامعاء الدقيقه والاثنى عشر. في ناس عندها جرثومه المعده وما بتظهرش عندها اعراض، وده اغلبيتنا. وفي ناس بقى بتظهر عليها الاعراض. ايه بقى السبب ظهور الاعراض؟ اولا دخول الجرثومه، ودخول الجرثومه الجسم بيدخل يا اما عن طريق الاكل الملوث يا اما عن طريق الشرب الملوث. طيب الجرثومه دخلت، ايه اللي يساعدها بقى ان تشتغل كويس؟ ان جدار المعده يكون ضعيف. من ضمن اهم اسباب ان جدار المعده يكون ضعيف الافراط في استخدام الادويه. الناس عماله تبلبع ادويه زي الاسبرين والفولتارين والبروفين، بقت حاجه كده زي البونبوني، وادويه الروماتيزم الى اخره. بتلاقي جدار المعده ضعف. دايما نقول لك ما تاخدش الدواء على معده فاضيه. ليه؟ ده بتاخده على معده فاضيه طبعا ما عدا ادويه المعده. لو تاخد الدواء على معده فاضيه ده بيضعف الجدار اكتر. سبب تاني، لو جسم الانسان بينتج احماض تهضم الطعام ويعمل بطانه فاصله على هيئه خط تحمي الجدار الداخلي للمعده والاثنى عشر من تاثير الاحماض. طب افرض بقى ان البطانه دي اتقطعت اتمزقت، يبقى الاحماض دي تتلف الجدار، وبالتالي البكتيريا بيبقى سهل عليها انها تدخل. وعلشان كده لو تفتكروا زمان في العلوم بنقول لك المعده لا تهضم نفسها. ليه لا تهضم نفسها؟ عشان هي بتعمل جدار ان الاحماض دي ما تهضمش. طب افرض ان الجدار ضعيف. طيب سؤال مهم اللي احنا بنتساله كتير، هل التوتر والصداع التوتري والنفسيه، او هل مثلا الاكل الحراق بيسبب الاصابه بقرحه المعده؟ الحقيقه التوتر او الاغذيه الحراقه اللي هي يعني الفلفل والشطه والكلام ده ما بتسببش. لازم يكون الجسم فيه هليوباكتر بيليوري. لو ما فيش هليوباكتر بيليوري وماشي على نظافه، حتى لو حصل توتر فالاغذيه المتبله الحريفه دي مش بتعمل تاثير. اذا لم يتم علاج المعده هيزداد الامر سوء. عشان كده بننصح على طول لو حصل الم في المعده او الم اثناء دخول الحمام، الم حد في المعده مستمر ما بيختفيش، او انه في يعني الواحد بيلاحظ المرضى دايما يلاحظوا يقول لك باجي يا دكتور بدخل الحمام الاقي البراز لونه اسود. اسود دي يبقى الدم حصل فيه نزيف في المعده، وبالتالي ينزل مع وجود الانزيمات والسوائل في الامعاء. على ما ينزل من المعده الامعاء الدقيقه لوحدها من 6 ل 7 متر، فعلى ما ينزل تحت بيكون خد احماض كتيره اتلون باللون الاسود. او حدوث قيء طبعا، او قيء بشكل يشبه صوره رواسب القهوه. ودي كانت فكره عن اسباب جرثومه المعده، قصه جرثومه المعده، وازاي نقي نفسنا من جرثومه المعده، واكتر ناس معرضين انه يجي لهم جرثومه المعده. طب ايه طرق التشخيص جرثومه المعده؟ ايه التحاليل اللي هنعملها؟ وايه الادويه وايه العلاج؟ دي هنعملها في حلقه او اتنين، وهحاول يكون معايا دكتور اخصائي جهاز
هضمي عشان يشرح لكم اكتر مني ويديكم معلومات اكتر مني. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنمية بشرية.